ها مهدي، شبيك صافن؟ حيدر جزاره، فراوله تعبتني وما اجت تعطيني مجال. دعوف هسه، بس فراوله بالعالم؟ الف بنيه موجوده. عم انت شبيك؟ غير دخلت بقلبه وحبيت هاني. مهدي، بس صعبه، ابوها اليم ويتعبك. ولك هو الحب اذا ما بي صعوبة وتعب ما بي كل طعم. زين، والحل شنو؟ ايش راح تسوي؟ انا مفكر بخوش حل يا جزاره، قوم وياي. وين؟ امشي وياي وراح تعرف وين. ولك مهدي، بس فهمني، وين ماخذني؟ بس امشي وياي، ما لك علاقه. اركع عندك؟ لا، امشي. مهدي، هاي ما جايبني. ما لك علاقه، امشي. بعتني؟ لا، ما ابيعك، عندي شغله وياهم، امشي. شلونهم الشباب؟ هاي عم انت؟ لا، ولا تعال، عندي شغله وياك، جاي وطالبها من شاربك، فدوى عضلتك. يلا سهله، تدلل، ولو انت ذاك يوم جيت هاد علينا. والكم كل واحد دبه بروتين، ها كبرها. كفو. وين صارت؟ هسه ثانيها شويه، ذيك اجت، شوفوا تروحوا لها تحرشون بيها، من نصيح بيكم لكم تعالوا، انتم شو تسوون الشردون؟ يلا فوتي. هاي يا حلو، دير بالك علينا. اخريدك والله، صيح ولم العالم عليك. يا خل تجي العالم، وين هالعالم هي؟ وعيونك اللي يجي اثر ما ثرم. ولكم معضلين تندقون بجيراني؟ هي عافية جاري، تعال خلصني. ولكم تندقون بجيراني، اليوم اثرمكم زلاطه اليوم. والله بالغلط. سويتها صديق؟ والله مو قصدي. لك عيني، اقعد اقعد، لك عيني. اقعد اقعد عيني، يلا خل نروح انا وياك للحديقه نشرب عصير. صديق، يلا قومي. ولك انا حيدر جزاره، هيك تسوين بيه؟ ابا. ها شكو، ايش بيه هذا؟ ابا. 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 والله خوفنا، عبال شو شريد. يبو ابا، ما على والديك. الله اكبر، حتى ما خابينا هيالك. مهدي. منو؟ منو؟ خاله، مهدي موجود؟ عم انت اهلك ما يشيلون عليك، ظل دايح وتدقدق بالبيبان مال العالم. شنو القضية خاله؟ شنو مجدد منيك؟ هسه مهدي موجود لو لا؟ ولك شو تصيح عليه؟ انت مو مؤدب. كيش شنو المرة؟ الله يعرفها خلاها ارملة. ويجوز هي كاتله رجلها. قلت انت جبتي لنا عصير، غير تجيبين صرافه وياه، بما نشرب هسه. يلا هاك. بس ازر فوقك يا هاك، يلا. طبعا انا اشكرك، لو مو انت ما اعرف ايش اسوي. يا خاين، قاعد ويا بنيه. لا عين، انا بالخدمه، بس اريد اعترف لك بشي ومستحي. لا عيني، لا تستحي، قول. فراوله، انا حبيتك من اول نظره. انا هم حبيتك، لان انت شجاع ونقذتني من دول المتحرشين. خرب ابو حظي، اشو انا من قلت لك احبك صرت اخوي بالرضاعه. وليش امشي منا، لا تدخلين بالماء يعني، يلا. اليوم ما امشي منا الا اسحل هاي بالشارع، انت تاخذك مني؟ عيني شنو اخذه مني؟ انا رايحه. لا، قعدي عيني قعدي، ولك شبعت بسط، يلا اطتنا مجال وتريدين تتخربينها. يلا لهلك، يلا. الله لا يوفقك، الا قل خالتي عليك. امشي الفقر. هي عيني فراوله، سولفي لي، خو ما مخطوبه؟ لا، البارحه جاني طيار ورفضت. اوه، بدت رحمه الله. شلون، ايش قلت؟ لا، ماكو شيء، ما قلت شيء، خلينا نشرب عصير. خالة، ترضين مهدي يضربني؟ ارضى، لا، اقصد ما ارضى، ليش ضربك؟ خالة، لقيته قاعد ويا هاي جيرانكم فراولة، يقول احبك، وانا من اقول له احبك يصير علي فاندام. لا تضوجيني خالة، لا تضوجيني، بس اجانا علمه. خالة، وداعتك اليوم اجاني واحد سكران خطبني ورفضت على مود مهدي. ولك امي داش، ليش رفضتي؟ وافقي قبل لا يصحى ويبطل. يا يمه، ابني وين راح؟ والله حلوه، بس انا قلت هسه فراوله شربنا عصير مانجا، طلع عصير بالصرافه بالربيع. بس يلا هاي. يا خاله، ما شفت طفل مر منا صغير؟ لا والله يا خاله، ما شفت اي طفل. يا يما، راح الفرخ. يا خاله لا تخافين، اذا ابن حلال يرجع. على هذا الحكي راح الفرخ يا با. هلا بابا. ولك بويا، وين كنتي؟ ليش تاخرتي؟ بابا، مو جو ثلاثة تحرشوا بيه. ها ولك وينهم ذولا اليوم؟ اقلبها قلب. عمي، اروح اجيب الطويله واجي. اقعد يا الفقر، تريد نكتل العالم ونبتلي. عمي، شو نسوي؟ هسه روح لهم بتواثي وانا اعلمهم. بابا يا تواتي، خل افهمك، اجا هذا بن جيراننا مهدي ونقدنا من عندهم. ولك هم هذا الدايح الجابه عليك، اليوم انا اعلمه. هاي بدال ما تروح تتشكر من عنده نقدنا من ذول المتحرشين. واللي صار لسانك طويل وترادديني وتدافعين عن هذا السرسري، امشي طب جوا. عمي، اللي ضربته مو خطيه؟ ولك شنو انت انا مخليك محامي؟ يلا نحن. أبا أبا. اوف اوف، بعد ماكو امان ابد. شنو ايش بيك قزاره؟ بس لا وحده ضاربتك بوري. اخوي هاي اكو وحده صار لها سنة كاملة قنع بيها حتى تتوب وتقوم تصلي. اي وشنو المشكلة؟ اخوي المشكلة من تابت وقامت تصلي قالت علاقتنا غير شرعية وحضرتني. اوف أوف، صدق لو قال ابو المثل. اي وش قال بالمثل؟ والله ما ادري نسيت ايش قال ابو المثل. وفوق هذا كله جيتك للبيت اريد اشوفك، طلعت لامك ضربتني وغلطت علي. اخويا قزاره مسحها بشواربي. امسحها بشواربك، هنا شواربك نسي. بس يلا ولا يهمك، امك ما ثابت امي. هم هاي الله اكبر، انت اخلص من عندي شيء الفقر. هاي الدايح وين صار لك يومين؟ وين؟ كان يم حبيبة الروح فراولة. مسكتوا لك خلنا نفتهم. ايه ومن هاي نوب فراوله؟ يما هاي بنت جيراننا فراوله وقمت احبها وهي هم تحبني، وان شاء الله فترة واروح اخطبها. ولا اكل صاير لسانك طويل تريد تخطب بكيفك؟ ايش بيها سعديه بنت خالتك مو تحبك وتريدك؟ اي والله خال، انا 100 واحد يتمناني. هم 100 واحد، هم 100 واحد، هو واحد جاي نقنع بيه وما جاي يقبل. يما انا احب فراوله وما اخذ غيرها. ولك والله ما تاخذ غير سعديه بنت خالتك الا يوقف قلبي. اخ قلبي، اخ يما قلبي. ها ولك كيف انت تريد تخلص من عده حتى تتزوج براحتك؟ يما انا احب فراوله واريد اتزوجها. والله ما تتزوج غير سعديه بنت خالتك لو تدق راسك بالحائط. يما يعني انت هيك تريدين؟ ايه هيك اريد. والله الا اروح انتحر هسه. ام داش. يعني شلون ما نخليه يطلع بعد من ورا اطفالكم؟ فوتوا حالنا الخاطر الله، جزعنا ملينا. ها اخوي خيرك سلامات، ايش بيك تصيح؟ اخو ماكو شيء. والله يا اخوي جزعنا، هذا سوكه كل ما يطلع لو يضربونه بطابوقه لو يجيني شارد، يعني شلون نشيل من المنطقة؟ اخوي اذا ابنك كل ما يطلع يضربونه خليه قاعد بالبيت وتشوف شر المشاكل. ابني شنو ابني؟ انا اسولف على البزون مالتي.